مقاتلة ساب جاز 39 أقوى أسلحة السويد التي تخشاها روسيا. لطالما كانت السويد دولة محاذية بعيدة كل البعد عن صراع الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي وروسيا من بعدهم من جهة، وحلف الناتو والقطب الذي تقوده أمريكا من جهة أخرى. من جديد استشعرت ستوكهولم مطامع روسيا في التوسع وقضم الدويلات الصغيرة من حولها، كما فعلت مع أوكرانيا، فلجأت لأن تتقدم بطلب انضمام لحلف الناتو. وليس ذلك فحسب، فقد بدأت تستعرض قوة جيش بلادها والصناعات العسكرية المحلية، حيث بدأت باستعراض الدبابة ستريدسفان ومركبات مدرعة مجنزرة وبرمائية وأسلحة الرشاشة. وكان على رأس الهرم العسكري الطائرة المقاتلة الحربية متعددة المهام ساب جاز 39، والتي فاجأت الصديق والعدو بقدراتها وعوامل القوة التي تتمتع بها، متفوقة بذلك على الكثير من نظائرها التي تصنع في فرنسا وألمانيا وبريطانيا وروسيا والصين والهند والعديد من الدول. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مزايا وقدرات المقاتلة السويدية ساب جاز 39. القدرات القتالية والتسليح. يمكن لطائرة ساب السويدية التحليق بسرعة قصوى تبلغ 2.1 ماخ، أي ما يعادل 2360 كيلومترا في الساعة، والتحليق على مستوى سطح البحر فوق المياه، أو تتماشى مع التضاريس على ارتفاع 40 مترا، مما يتيح لها التخفي عن أنظمة الرادار والهرب من أنظمة الدفاع الجوي الإلكترونية والبصرية، وكذلك الصواريخ المضادة للطائرات. ويبلغ مدى العمليات الأقصى 3400 كيلومتر. وبعض الإصدارات الحديثة التي تلقت تعديلات على المحركات وأنظمة الدفع أصبحت تتمتع بمدى يصل إلى 3900 كيلومتر وبسرعة أكبر بنسبة 20%. أما التسليح، فتحمل طائرة ساب زوجا من صواريخ أمرام 120 AIM أمريكية الصنع والمضادة للطائرات، التي تحلق بسرعات أقل من 4 ماخ ضمن نطاق 48 كيلومترا. كما يمكنها حمل 4 صواريخ جوجو من طراز سايد ويندر 9 EIM أيضا أمريكية الصنع. وتتميز هذه النوعية من الصواريخ بتقنية أطلق وانسى، لكونها تمتلك جهاز بحث وتحكم مستند إلى الأشعة ما فوق الحمراء، إضافة إلى جهاز استشعار بصري يغلق على محرك الطائرة المعادية، وبلغت دقة إصابته بالنسبة للهدف التي تحلق بسرعة أقل من 2.8 ماخ 100%، ويبلغ مدى الصاروخ 20 كيلومترا فقط، ما يعني أنه مخصص للاشتباك الجوي القريب، أو يمكن اعتباره سلاحا دفاعيا في المقاتلة. إلى جانب هذه الصواريخ، تمتلك ساب مدفع رشاشا من طراز ماوسر بيكي 27 ألماني الصنع من عيار 27 ملم، مزودا بمخزن يستوعب 180 طلقة متفجرة، يصل مداها إلى 7 كيلومترات، ويتميز بقدرته على تحقيق إصابات بفضل أنظمة التسديد التي طورتها السويد عدة مرات منذ أول تحليق للطائرة. ويعتبر صاروخ مافريك 65 AGM سلاح العمليات الأساسي للمقاتلة السويدية، وهو صاروخ موجه بليزر من إنتاج شركة رايثون الأمريكية، أعطى نتائج مبهرة خلال استخدامه طيلة عقود في القدرة التدميرية والدقة العالية في الإصابة، وخصيصا في ضرب السفن أو الأهداف العسكرية البرية صغيرة المساحة. ويمكن استبدال صواريخ مافريك بصواريخ 15 RPS المخصصة للعمليات المائية كمكافحة الغواصات أو السفن الحربية، وتتميز هذه الصواريخ بمداها الذي يصل إلى 260 كيلومترا وقدرتها على تحقيق إصابات مدمرة. أو يمكن استخدام صواريخ كروز المجنحة والموجهة بالليزر والأقمار الصناعية من طراز 350 KEPD المتطورة، والتي يبلغ مداها 550 كيلومترا. الأنظمة التقنية. تمتلك المقاتلة السويدية عدة أنظمة رادار تساهم في كشف وتحديد رادارات العدو والإفلات منها، وتحديد هوية الرادارات الأرضية لتتيح لقائد الطائرة التحليق بعيدا عن مجال الخطر.
كما تمتلك رادارا سلبيا يمكنه قراءة رادارات العدو وإرسال قيمة سالبة عنها تتيح لها التخفي عن الرادارات القديمة التي تعتمد نظام الموجات الراديوية في كشف أهدافها. كما يمكن لكمبيوتر خاص بالطائرة تحليل البيانات من كافة المستشعرات الملحقة بالطائرة ودراسة الظروف الجوية والملاحية والخرائط الأرضية وحل كافة معادلات الطيران الحربي وتقديمها بشكل سريع ومبسط لقائد الطائرة لرفع كفاءة الطيار وتسهيل المهمة. المواصفات العامة: تمتلك ساب جاس هندسة تصميمية متميزة على شكل دلتا رفعت من كفاءتها في المناورة والتسلق والانقضاض بكل مرونة وانسيابية. أما أبعادها فقد جاءت بطول يبلغ 14 مترا وبعرض 8.4 متر وبارتفاع 4.7 متر، ويبلغ وزنها 6.5 طن وهي فارغة و13 طنا عند أقصى حمولة شاملة الذخائر والوقود. وهنا تجدر الإشارة إلى أنها تكون الطائرة الأصغر في ذات الفئة من المنافسين، ولا تعتبر هذه النقطة عاملا سلبيا لما تحمله من قدرات قد ذكرناها مسبقا، بل تعتبر ميزة تمكنها من الإقلاع والهبوط السريع في المدارج القصيرة أو الهبوط الاضطراري على الطرق السريعة والساحلية. للمقاتلة السويدية محرك نفاث واحد من إنتاج الشركة المحلية فولفو بمقدوره دفع الطائرة إلى ارتفاع 15,000 متر وتشغيلها ضمن نطاق 3800 كيلومتر بسرعة قصوى تبلغ 2.2 ماخ. التاريخ التشغيلي: بدأ مشروع ساب في إنتاج مقاتلة متعددة المهام في العام 1987 وأجرت أول تحليق عند دخولها الخدمة فعليا في سلاح الجو السويدي عام 1998 وخضعت منذ ذلك الوقت إلى عملية تعديل واحدة شملت الأنظمة الرادارية وأنظمة الطاقة في العام 2001. شاركت في عمليات محدودة في حرب أفغانستان في العام 2003 عندما أرادت قوات المملكة المتحدة تجربة الطائرة بشكل واقعي عقب شرائها نسخ مخصصة لسلاح الجو البريطاني. وبحسب التقارير التي تتعلق بمهام ساب منذ إنتاجها إلى اليوم فقد أنجزت أكثر من 160 ألف ساعة تشغيلية دون أي حادث، وهو رقم من النادر جدا أن تصل إليه أي طائرة أخرى من ذات الفئة. الانتشار: تمتلك السويد وحدها 380 طائرة من طراز ساب جاس 39، منها 100 طائرة مزودة بمقعدين وبمحرك معدل، و280 طائرة من الطراز الأصلي، ولا فوارق تذكر في الأداء والقدرات. في المرتبة الثانية يأتي سلاح الجو الملكي البريطاني بامتلاكه 65 طائرة، يليه سلاح الجو التشيكي وسلاح الجو لجمهورية جنوب إفريقيا ب28 طائرة لكل منهما، ثم القوات المسلحة الهنغارية ب16 طائرة وتايلاند ب12 طائرة. من المرجح أن تتلقى السويد طلبات شراء من عدة دول أوروبية في حال تم قبول طلبها للانضمام لحلف الناتو، كذلك الحال لبعض الدول العربية والآسيوية. والجدير بالذكر أن سعر الطائرة منخفض جدا حيث لا يتجاوز سعرها 60 مليون دولار أمريكي، ومع قدرة الطائرة على استخدام كافة الذخائر الغربية فمن الممكن أن تتلقى تهافتا واسعا من قبل الراغبين بحيازتها. وأنت عزيزي المشاهد، ما هو رأيك في المقاتلة السويدية؟ وما هو تقييمك للصناعات الحربية السويدية بشكل عام؟